فد بحث أكو اللي غالبا الفقهاء في مختلف أبواب الفقه تعرضوا له، وهو أنه يعني الصغريات، وهو أن المطلقات منصرفة للمصادق المتعارفة. إذا قلنا الصبي غير البالغ حتى اللي يشعر هذا مو متعارف، لا يجب، أما ظاهرا مو غير متعارف. على كل هذا التفصيل بين المجنون اللي يشعر ومن لا يشعر والصبي الذي يشعر ومن لا يشعر في محله.